وهاي انا كمان بدي، شو يعني شو يعني؟ التيتا فوزية وكلتني انه انا انظف واجلي الجليات. حلو فوزي موزي، شاطر. عشان هي تتكل علي. شاطر فوزي موزي، نظف نظف. بس فوزي موزي دير بالك، قالت لك التيتا فوزية إذا بتكسر هدول فيش تلفزيون، فيش football، وفيش بوظة. ها ها، تيتا فوزية بتثق فيي وبتتكل علي علي علي. بعرف. مش راح اكسر ولا كوباية وحدة انا، علي. طيب، طيب، انا ولد علي. شاطر شاطر، بتتكل علي تيتا فوزية، علي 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 علي. فوزي موزي. نعم خيتا. ايه بدي افرجيك اشي كتير حلو فوزي موزي. شوفي خيت شوفي. شوف فوزي موزي. خسارة فوزي موزي انك كسرتني، خسارة، لانه التيتا فوزية قالت فيش تلفزيون، فيش football، وفيش بوظة. علي تيتا فوزية بتثق فيي، علي علي علي. طيب دير بالك لكان ولا تكسر الصحون. طيب طيب دير بالك. طيب الا الا. فوزي موزي. نعم خيتا. في اشي كتير مهم بدي اقول لك اياه فوزي موزي. مش فاضي اسمي، مش فاضي، بديش اشوف. اشي مهم كتير فوزي موزي. بديش. لا لا فوزي موزي اشي كتير مهم، كتير كتير مهم فوزي موزي. شو هدول؟ خسارة فوزي موزي انك كسرتن، لانه التيتا فوزية قالت فيش تلفزيون، فيش football، وفيش بوظة. طيب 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 طيب. حبايبي، شو هاي؟ شو هالعملة هاي عزيان عليكم؟ هذا اكيد انت يا فوزي. لا تيتا هاي توتي، انا كنت قاعد هون عم بنظف الجليات بايدي وهي توتي توتي. لا تيتا انا كنت قاعدة هون ولا عملت اشي. فوزي. لا تيتا هي توتي، انا كنت عم بنظف الكوبايات وهي اللي خوفتني. توتي. لا تيتا انا كنت قاعدة هون وفوزي موزي. فوزي. تيتا فوزية ها ورجيها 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 ورجيها. شو ورجيها؟ ورجيها ورجيها. انا ما عملتش اشي تيتا. ورجيها. انا بس سويت مش انا، مش انا، هي فوزي موزي. ليش بتحملي هاي الاشياء؟ ما انت عارفه انها بتخوفنا. هي فوزي موزي تيتا. حبايبي ليش بتسوي؟ لكل أصدقائنا في الأردن منحب ندعيكم على عرض فوزي موزي توتي مع المندرينة والبطيخة اللي راح يصير بتاريخ 27/4 في الزرقاء. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم فوق كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء. مرة واحدة وخلص.